Salam les biologistes, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo تاع le module cytologie ومازلنا في le premier chapitre اللي هو la membrane plasmique. كنا شفنا في la membrane plasmique les titres suivants. Premièrement, شفنا une définition. Après, شفنا la structure et l'ultrastructure تاع la membrane plasmique. وراها شفنا la composition chimique تاع la membrane plasmique. شفنا aussi l'architecture moléculaire. ورانا في le rôle physiologique. ومازلنا prochainement spécialisation de la membrane plasmique. كي نروحو نشوفو لو رول فيزيولوجيك ناخدو اون بتيت ريكابيتولاسيون على واش شفنا في المرات ولا في لي فيديو اللي فاتو قلنا بلي لو رول فيزيولوجيك عندنا دو رول اسونسيال تاع لا ممبران بلازميك لو بروميير رول فيزيولوجيك سي لو كونترول دي ايشانج انتر لو ميليو اكستراسيلولار و لو ميليو انتراسيلولار معناتها لو رول فيزيولوجيك برينسيبال le premier rôle physiologique principal de la membrane plasmique, c'est qu'elle contrôle les échanges. حاجة تدخل وتخرج la cellule. شكون اللي كونتروليها وشكون اللي يتحكم فيها وشكون اللي على باله بها اللي هي la membrane plasmique. قلنا aussi باللي في le contrôle des échanges entre le milieu extracellulaire ou le milieu intracellulaire, عندنا échange sans déformation de la membrane plasmique ou échange avec déformation de la membrane plasmique. كنا شفنا في les vidéos اللي فاتوا les différents titres اللي existaient في les échanges sans déformation de la membrane plasmique وفي هاد la vidéo ان شاء الله راح نشوفوا les échanges avec déformation de la membrane plasmique. C'est bon. Le deuxième rôle physiologique, il y a la transmission des informations. الحاجة اللي لازم نعرفوها c'est que la membrane plasmique elle contrôle aussi جميع information تدخل وتخرج de la cellule. حنا كنا درنا ديجا انفورماسيون ولا كنت قلت لكم بلي راح نديروا لانفورماسيون هرمونال اللي هي سواء يكونوا عندنا لي هرمون هيدروسولوبل ولا لي هرمون ليبوسولوبل. قلت لكم اوسي نديروا سينيال شيميك غازو. لو سينيال شيميك غازو هذا اكزيستي لو تيتر بلا لي سو تيتر اللي كنت عطيتهم لكم هذه اون بتيت فوت هي ماشي فوت شغل ريبيتيسيون لي ميم تيتر اللي كانوا هنا هاد لي ميم تيتر اللي كانوا هنايا انا عاودتهم لتحتها انا كان عم بالي بلي دي تيتر وما لا ان سينيال شيميك غازو اكزيستي كوم تيتر هكا ما فيش لي سو تيتر. L'information nerveuse, عندنا صافي la transmission des informations عندنا هاد لي 3 types تاع لي informations. Information hormonale فيها 2 types تاع لي هرمون ولا 2 types تاع l'information hormonale يقدروا يكونوا des hormones hydrosolubles ou des hormones liposolubles. De toute façon دوك ندخلوا في لو كور ونعرفوهم بيان عندنا لو دوزيام تيتر اللي هو لو سينيال شيميك غازو قلت لكم ما فيهش لي سو تيتر اكزيستي هكا وحده وعندنا لانفورماسيون نيرفوز ثانيك ما فيهاش لي سو تيتر معناتها كوم ريكابيتولاسيون تاع لو رول فيزيولوجيك على بالي بلي شويه طويل مي شغل كوم ريكابيتولاسيون شفاو على هاد الدياغرام يريزومي لكم كلش ابري شاك تيتر شفاو ولا ديروا اون بتيت ديفينيسيون في الريزومي تاعكم باش تشفاو كل تيتر وشنو هي لا ديفيرونس بينه وبين لي تيتر الاخرين وبين لو سو تيتر اللي اكزيستيو تحته. كنا حبسنا في لا فيديو اللي فاتت في لو ترانسبور اكتيف شفنا البريمير والسكوندير صافي كملنا لي échanges sans déformation de la membrane plasmique. دوكا مازلنا في لو كونترول دي échanges entre le milieu intracellulaire ou le milieu extracellulaire بصح دوكا راح نروحوا لي échanges avec déformation de la membrane plasmique. ركزوا معايا مليح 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 في هذا لو تيتر باسكو نشفى انا كي جوزت لي زيكزامان طاح لنا لو سوجي كومبلي على هذا لو تيتر معناتها ما تستهزاوش به. واش عندنا الحاجه الاولى معناتها كي تديفورما اون ممبران بلازميك باش دير لنا ان ايشانج واش حب يقول عندك سوا اندوسيتوز سوا اكزوسيتوز. دوك نروحوا نعرفوا شنو لا ديفيرونس بيناتهم. هذه récapitulation باش نعرفوا la différence entre les échanges sans déformation de la membrane ou les échanges avec déformation de la membrane. خفيف ظريف les échanges sans déformation de la membrane plasmique يكون عندنا transport des petites molécules ويكون عندنا sans intervention de cytosquelette. Ou les échanges avec déformation de la membrane plasmique هو le transport تاع les grosses molécules ou les particules ويكون عندنا une intervention de cytosquelette. هذه جوست باش نشفاو على بالي بلي راني نعاود شاك فوا شاك فيديو راني نعاود لي زانفورماسيون نعاود مي بصح تالمو يتلفوا هاد العفايس تالمو هما ساهلين وتالمو كاين بزاف الله يبارك ويكزيستيو صافيك الفو نعاود باش نتوما تشفاو. قلنا في لي échanges avec déformation de la membrane plasmique عندنا endocytose وعندنا exocytose.
نروحوا نشوفوا يا سيدي وشنو هذه هي الاندوسيتوز. L'endocytose هو un mécanisme de transport de molécules. احنا على بالنا باللي c'est un mécanisme de transport parce que رانا هنا contrôle des échanges. Voire de particules vers l'intérieur de la cellule. معناتها واش يدير لنا l'endocytose؟ des molécules ولا des particules يكزيستيو خارج لا سيلول يدخلهم لداخل لا سيلول. ondo واش معناتها ondo؟ معناتها حاجه داخله، معناتها التدخيل، معناتها تدخلوا لا سيلول. L'endocytose peut être effectuée par toutes les cellules eucaryotes à l'exception des hématies. قال لكم كامل لي سيلول eucaryotes حقيقيات النواة يقدروا يديروا لنا une endocytose، يقدروا يدخلوا لنا لي بارتيكول sauf les hématies اللي هما الخلايا تاع الدم. الخلايا تاع الدم ما يقدروش يديروا لنا une endocytose، تدخيل. احنا تدخيل هذه الكلمه شغل بيناتنا برك بالدرجه، احنا جوست باش نفهموا واش معناتها اوندوسيتوز، التدخيل داخل الخليه. اكزوسيتوز باينه اي العكس. ليكزوسيتوز وشنو هي؟ هو لو ميكانيزم par laquelle la cellule libère de grandes biomolécules à travers la membrane plasmique. معناتها العكس تاع الاندوسيتوز وشنو هو؟ ليكزوسيتوز. اذا كان الاندوسيتوز ندخل، ليكزوسيتوز واش معناتها؟ الاطراح ولا الاخراج. هو اكزو سي اخراج، بصح حنا كيما قريناها في تيرمينال سي الاطراح. نروحو نبداو بيان سور بلوندوسيتوز. الحاجه اللي لازم نعرفوها باللي لوندوسيتوز فيه 3 لي تيب. عندنا فاغوسيتوز دوك نشوفوا شنو هي، بينوسيتوز دوك نشوفوا شنو هي، واوندوسيتوز باغ ريسبتور ونشوفوا شنو هي ولا شنو هو. Une information لازم نعرفوها على l'endocytose ولا شغل لازم نشدوها وكابابل يسقسونا عليها. وشنو هو l'endocytose؟ Elle permet l'entrée des molécules vers la cellule. إذا ما قدرتوش تشوفوا على لي زانفورماسيون كامل اللي فاتوا حفظوا هذه الجملة. Endocytose elle permet l'entrée des molécules vers la cellule. هاوليك لو شيما. قلنا لا فاغوسيتوز وشنو هي؟ قريناها في تيرمينال، البلعمة. لا بينوسيتوز ما قريناهاش، دوك نعطيكم لا ديفيرونس بيناتها. و لوندوسيتوز باغ ريسبتور اللي اكزيستيو فيها هاد لي ريسبتور. دوك نروحو نديفينيو شاك تيب ولا شاك حاجه من هاد الحوايج اللي قلتهم لكم دوكا. بيان سور راح نبداو بلا فاغوسيتوز. وشنو هي لا فاغوسيتوز؟ سي انجيري دي بارتيكول étrangères solides d'échelle micrométrique à l'intérieur de la cellule. Ingérer des particules étrangères solides d'échelle micrométrique à l'intérieur de la cellule. Je vais ingérer. Ingérer كيما ingestion. Ingestion شنو؟ الهضم. هذه هي لا فاغوسيتوز سي البلعمه. معناتها نبلعمو دي غروند بارتيكول غير دي غروند بارتيكول étrangères، عندها اجسام خارجيه. حنا واش نديروا لها؟ نبلعموها وندخلوها لداخل لا سيلول. دوك سا ديبون واش يصرى لها لداخل. باينه واش يصرى لها لداخل، يصرى لها هضم. هذه هي لا فاغوسيتوز البلعمه. وداخل لا سيلول واش يصرى لها؟ يصرى لها هضم. انجيري دي بارتيكول étrangères solides d'échelle micrométrique à l'intérieur de la cellule. فوالا هاوليك اون بارتيكول باينه تكون سوليد باش ندخلوا الماء. هاي ليك لا بارتيكول واش دير لا سيلول. هاي لا ممبران بلازميك واش دير دي بسودوبود. كيفاش قريناهم لي بسودوبود واش قلنا لهم في تيرمينال واش سميناها؟ الارجل الكاذبه. خلاص لا ممبران بلازميك قلنا تديفورما. هاي الديفورمات كانت هكا اوب قباله صرات لها ديفورماسيون، دارت دي بسودوبود باش تقدر تبلعم هاد البارتيكول سوليد. واش داراتو؟ دخلاتو لداخل ان فاغوزوم، والفاغوزوم يجي يتحد مع ان ليزوزوم. واش يصرى له هاد البارتيكول ولا واش يصرى له لهاد العفسه هذه اللي دخلت؟ يصرى لها هضم ولا تصرى لها ديجيستيون. قلنا هنايا الفاغوزوم سي اون فاكيول، هي حويصل دو فاغوسيتوز، حويصل تاع الهضم. هذا ما كان سي بون على فاغوسيتوز. نورمالمون سي بون، عطيت لكم كلش واش فيها. نروحوا للدوزيام لا بينوسيتوز. لا بينوسيتوز وشنو هي؟ هو تيب دوندوسيتوز، هذه نعرفوها حاجه تدخل لداخل. واش يدير؟ permettent la capture de micromolécules et de solutés dans des petites vésicules dirigées vers le lysosome en vue de leur assimilation. نعاودو نقراوه. est un type d'endocytose permettant la capture de micromolécules et de solutés
dans de petites vésicules redirigées vers les lysosomes en vue de leur assimilation. وشنو هو البينوسيتوز؟ البينوسيتوز يكونوا عندنا دي ميكروموليكول ماشي دي موليكول ولا دي بارتيكول معناتها حاجه كبيره موليكول معناتها حاجه صغيره لي موليكول هادو واش دير لهم لا ممبران بلازميك تكابتوريهم وتدخلهم داخل لو سيتوبلازم ولا تدخلهم داخل لا سيلول معناتها لا ديفيرونس بين لا فاغوسيتوز ولا بينوسيتوز سي كو لا فاغوسيتوز سي دي بارتيكول ولا دي غروند بارتيكول ولا بينوسيتوز يصرا كابتور دي ميكروموليكول عفايس مجهريه دي موليكول صغار ودخلهم داخل لا سيلول سي لا ميم شوز مازلنا في لوندوسيتوز لوندوسيتوز باغ ريسبتور هذه سهله تانيك واش لازم يكزيستي ولا كيفاش نفرقوها على لي دو بروميير سي كو ليكزيستانس دي ريسبتور معناتها هاد لي موليكول ما يقدروش يدخلوا داخل لا سيلول وكان ما يكونش عندهم ان ريسبتور هو اللي يدخلهم une endocytose à récepteur est une endocytose sélective علاه sélective par exemple هنا عندي كارو بلو عندي هذه ليتوال هاد لي ريسبتور اسكو كي يجيهم الكارو يلصقوا ولا يدخل هاد لي ريسبتور يدخلوا الكارو لا واش يدخلوا غير ليتوال حب يقول باللي اندوسيتوز سيليكتيف انتقائيه معناتها هاد لي ريسبتور ينتقيو غير لي زيتوال par exemple une endocytose à récepteur est une endocytose sélective grâce à l'existence de récepteurs membranaires qui permettent la reconnaissance et donc la liaison avec des molécules particulières معناتها les molécules هادو راح يكونوا منتقات ومعينه لخاطرش les récepteurs تاعهم يدخلوا غير la molécule اللي تتماشى مع le récepteur معناتها l'endocytose par récepteur من اسمه باين l'endocytose par récepteur معناتها لو ريسبتور هو اللي يتحكم وهو اللي يدير لنا لا سيليكسيون كملنا مع l'endocytose دوكا نروحوا ليكزوسيتوز سي سامبل ليكزوسيتوز هو الاطراح ما تشوفوش هاد الشيء معقد الدنيا باسكو درته لكم جوست باش نشوفوا برك وشنو هو ليكزوسيتوز مي حنا لازم نحفظوا هاد الجمله برك ليكزوسيتوز assure la sortie des molécules de sécrétion vers le milieu extérieur recyclage des récepteurs membranaires هذا مكان ليكزوسيتوز وشنو هو ليكزوسيتوز assure la sortie des molécules معناتها يضمن لنا الاخراج تاع لي موليكول اللي يكونوا لداخل وين لو ميليو اكسترا سيلولير اللي خارج الخليه واش يدير لنا تانيك لو ريسيكلاج اعاده التدوير تاع واش تاع لي ريسبتور ممبرانير معناتها باش يعاودوا لي ريسبتور ممبرانير واش يصرى لهم يتليبيراو معناتها احنا ليبيريو لي بارتيكول ولا الحاجه اللي خرجناها انا ليبيريناها واوسي واش ليبيريو لي ريسبتور باش نقعدوا نوتيليزيوهم خلاص هذه هي ليكزوسيتوز سي سامبل هذا لو شيما اللي طاحنا واني شافيه كان عليه 11 بوين صافي غير ما كان له تستهزاو به صح يبان ماشي باين هنا وكلش بصح روحوا للبوليكوب تاعكم وحفظوه وريفيزيوه اون سي جامي طيح لكم انا قلت لكم دوكا بلا ما نشوفوا هذه وشنو غروس موليكول دخلت لداخل صافيك هذه وشنو فاغوسيتوز خلاص هادو ما وشنو لي بسودوبود هذا وشنو فيزيكول دو فاغوسيتوز ولا ان فاغوزوم سي بون ومن بعد هادوما دي بتيت موليكول ماهمش كبار كيما هادو صافيك وشنو ها بينوسيتوز هاي دخلت لداخل لو يالوبلازم وهنا واش عندنا دي ريسبتور صافيك وشنو هادي c'est une phagocytose ou la endocytose pardon ماشي phagocytose c'est une endocytose par récepteur واش عندنا لازم نقولوا هنايا باللي عندنا لي ريسبتور هام ليك لي ريسبتور كابتوراو هاد لا موليكول دخلوها لداخل اوب ومن بعد البارتيكول هادوما تدخل ويتليبيراو هاليك لا بارتيكول تدخل ويتليبيراو لي ريسبتور يخرجوا على شكل واشن اكزوسيتوز هنا وشنو هاي خرجت اوب اكزوسيتوز معناتها هادو بين ثلاثه لي تيب تاع لوندوسيتوز سي لا فاغوسيتوز بينوسيتوز و اوندوسيتوز باغ ريسبتور معناتها هادو بين ثلاثه سي لوندوسيتوز باردون
وهذه اللي خرجت سي l'exocytose. هاوليك échange avec des formations de la membrane plasmique qui تريزوما كامل في هذا لو شيما اللي راني شافيه طحنا في l'examen وكان عليه 11 بوان. ما تستهزاوش به. ان شاء الله تكونوا فهمتوا très bien. Si vous avez des questions bien sûr خلوهم لي في les commentaires. Et voilà, c'est la fin. Si vous avez aimé la vidéo, bien sûr, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et salam.